السلام عليكم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. مساكنة ولا اغتصاب؟ قبول المجتمع للمساكنة بيسبق ولا بد قبول الخلوة المحرمة، بيسبق ولا بد قبول تبرج مجتمعي. يعني هيتم قبول الزنا بين قوسين المساكنة ومش هيتم قبول الخلوة والتبرج؟ مش منطق يعني. ويتبع المساكنة ولا بد إجهاض متعمد، قتل أطفال غير مرغوب فيهم، أجنة من خارج الزواج، الزنا بالتراضي. المساكنة ولد أكواما من الأجنة المقتولة تفوق أعداد قتلى الحربين العالميتين بعشرات المرات. طبقا للموقع الرسمي الشهير وورلدوميتر، أعداد الأجنة التي قتلت السنة دي 2024 عمدا حتى وقت إعداد هذه الحلقة هو 31 مليون إنسان، 31 مليون قتيل، ولسه السنة ما خلصتش. 31 مليون قتيل بسبب المساكنة في سنة واحدة. الجملة دي تعلق. رابط هذه الدراسة في وصف الفيديو. رقم من أعجب ما يكون لكنه واقع. الغريب أنه تم تقنين الإجهاض رسميا، اللي هو أنت عاوزة تقتلي جنينك مستنية إيه؟ اتفضلي. المساكنة في الغرب أقوى من الدولة، عبادة الشهوة. فأنت متخيل 31 مليون شهيد ومحدش مهتم. أكبر نازية في التاريخ باسم المساكنة. يبقى المساكنة بيسبقها تبرج وإغواء وخلوة محرمة وفساد مجتمعي، ويتبعها ولا بد نازية كاملة، أكوام من القتلى. ففكرة أن المساكنة هذه حق جنسي، هذه الفكرة أسخف فكرة على الإطلاق. حق إيه أيها النازي؟ الزنا بالتراضي، المساكنة هو علاقة دعارة كاملة، لكن الفرق أنها دعارة بلا أجر. تتحول المرأة إلى سلعة جنسية بلا مقابل، بلوشي. طبيعة المرأة وفطرة المرأة وكرامة المرأة جبلت على ديمومة العلاقة، علاقة دائمة. علاقات التيكاوي تستهلك المرأة، تستنفذ طاقتها، بتدمرها نفسيا، بتخليها تحس أنها بائسة بلا قيمة، رخيصة، لأنها خلقت كريمة، خلقت إنسان، مهيئة نفسيا وفطريا وغريزيا لعلاقة طويلة الأجل مع رجل يحافظ عليها، مع رجل يعطيها الأمان، يعطيها الكرامة، مش علاقة بتقوم على إشباع لحظي. انتشار ثقافة الزنا بالتراضي هو تدمير بطيء للمجتمع، تدمير بطيء لكل حاجة حلوة. نيجي بقى للاغتصاب. في جريمة أبشع من الاغتصاب، من أكبر الجرائم، والحد بتاعه حد الحرابة إلى جانب حد الزنا، أشد أنواع الحدود. لكن يبقى جريمة خاصة، جريمة فردية الكل بيرفضه، لن يولد إفساد مجتمعي كامل كالذي يحدثه الزنا بالتراضي، المساكنة. فدي نقطة مهمة جدا لا وجه حتى للمقارنة. فالزنا بالتراضي لا تعدله جريمة. بس في نقطة أهم وأخطر من كل ده، محاولة نشر الزنا بالتراضي، المساكنة، وإن دي حاجة عادية والمفروض المجتمع يتقبلها. محاولة نشر هذا الموضوع، محاولة التطبيع معاه، هذه ليست فاحشة كما البعض يتخيل، هذه ليست كبيرة. هذا إلحاد لا يصلح معه إيمان، إلحاد كامل وكفر أكبر وردة عن الإسلام وخلود في نار جهنم أبدا. تحليل الحرام المجمع عليه هذا كفر أكبر بإجماع الأمة، لا يشك في هذا مسلم. فهم شلة الملاحدة، أو بمعنى أدق شلة الزنادقة اللي بيخفوا إلحادهم، بيحاولوا ينصروا المساكنة، وأصل ده عادي، أصل فلان قال كذا، أصل أبو حنيفة قال الحد يدرأ بالشبهة. يعني قال فاهمين معنى كلام أبي حنيفة وهم لا يؤمنون لا برب ولا بنبي. ففي فرق بين واحد ارتكب الزنا وهو يعلم أنه فاحشة، ارتكب المساكنة ويعرف أنها فاحشة، نفسه ضعفت، فهذا مسلم تحت المشيئة، إن شاء الله عذبه وإن شاء عفى عنه، لكنه في الحالتين مسلم. إنما الذي يستحل المساكنة ولو لم يزني قط فهذا كافر مرتد بإجماع الأمة، ألف باء عقيدة، ألف باء إسلام. لكن يبقى سؤال مهم جدا،
لو سألت أي ملحد من هؤلاء ممن يستحل المساكنة، وأصل أبو حنيفة قال وفلان قال، لو سألت أي ملحد من هؤلاء لماذا لا تستحل الاغتصاب؟ اشمعنى الاغتصاب هو اللي كخ؟ بعضهم خوفا من المجتمع مش عاوز يقول إن الاغتصاب عادي يا عم، بيس يا مان. لكن الغالبية من هؤلاء لا يعرف إلحاده، فيقول لك اغتصاب يا عم، استغفر الله العظيم. إلحاديا أيها الملحد المقلد، ما هو المانع من الاغتصاب؟ الإنسان إلحاديا ابن لهذه الطبيعة، صح ولا غلط؟ كائن مادي تحكمه قوانين الطبيعة، فهو ماشي في عالم جبري حتمي، وده كلام سام هاريس في كتابه فري ويل. فاحنا في الآخر كبشر إلحاديا عبارة عن تجمع لحمي لسير معادلات فيزيائية. أي ملحد فاهم ب50 قرش إلحاد هيقول لي كلامك صح. فكيف في عالم جبري حتمي زي ده تقول لي إن الاغتصاب غلط أو حاجة وحشة؟ إزاي؟ هو أنت عندك في الإلحاد معيار أخلاقي موضوعي تحاكم بناء عليه؟ إلحاديا لا توجد ذرة في دماغك تخالف قانون فيزيائي، ما احنا قلنا عالم جبري. فمن أين لك بهذا المعيار الأخلاقي الموضوعي؟ تسليمك لوجود الأخلاق فقط لأنك مكلف، حملت الأمانة، بس كده. إنما إلحاديا بعيدا عن هذه الميتافيزيقيا، بعيدا عن أمانة التكليف الإلهي، فالاغتصاب إلحاديا ليس أكثر من حركة عضلات ونشاط هرموني وتمرير جينات في إطار مادي ومصلحة داروينية. وعشان كده لما سئل الملحد ريتشارد دوكنز عن الاغتصاب هل هو غلط من وجهة نظر إلحادية، ماذا قال؟ قال الاغتصاب خطأ. هذا كلام اعتباطي. يعني إيه إلحاديا الاغتصاب خطأ؟ أنت هتسلم ولا إيه؟ عالم النفس التطوري راندي ثورنهيل، وهذا الرجل متخصص في دراسة الاغتصاب داروينيا، يقول الاغتصاب أمر مقبول إلحاديا مثل البقع السوداء في جلد النمر. هل هي خطأ؟ كذلك الاغتصاب ليس بخطأ. إلحاديا لا فرق بين الإنسان وبين ذبابة مايو كما يقول شتريمو. فهل ذبابة مايو هنحاكمها لو اغتصبت دبانة تانية؟ فهي دي الفكرة اللي الملحد مش عاوز يتقبلها، لأنه إنسان مكلف. فإما أن الأخلاق خدعة ميتافيزيقية كما يقول لينين، وساعتها خلاص ايه اغتصاب وايه مساكنة وايه حتى تقتلها عشان تعملها مرقة، واما ان الاخلاق حقيقة موضوعية مستقلة عن العالم المادي والحتمية الجبرية، وساعتها فالاغتصاب جريمة والمساكنة فاحشة والإلحاد غلط. موضوع سهل جدا. لن تستطيع ان تنكر جريمة إلا من داخل منظومة التكليف الإلهي. مش هتقدر أبدا داخل منظومة المادية العبثية الحتمية الجبرية إن أنت تنكر فاحشة أو جريمة. يا عم ده المرأة إلحاديا كما ينقل ستيفن جي جولد، المرأة إلحاديا أقرب للغوريلا، وكما يقول تشارلز داروين هي أدنى تطوريا من الرجل، في مرحلة أدنى على شجرة التطور من الرجل. فالدين والإيمان بالله ما هواش طرف فكري، الدين ضرورة إنسانية، ضرورة فطرية، ضرورة لفهم الإنسان واستيعاب قيم الإنسان. تحت راية الدين فقط تعرف أنك إنسان، تعرفين أنك إنسانة. عشان كده يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الدنيا كلها ملعونة، ملعون ما فيها إلا ما أشرقت عليه شمس الرسالة. فحاجة الإنسان إلى الرسالة أعظم وأشد من حاجته لكل شيء. نجيب محفوظ يقول في آخر حياته: الله وحده هو الذي يعطي القيم معناها، الله وحده هو الذي يعطي الوجود معناه، بدونه لا معنى للوجود، لا معنى للقيم، وبديله هو العبث اللا معنى. فأنت مفتقر افتقارا ذاتيا إلى الدين، مفتقر افتقارا ذاتيا ضروريا إلى الله. وأي حد مصدق الإلحاد، مصدق إن عنده شبهات، أهديه كتابي بصائر، موسوعة كاملة في كشف الإلحاد وتفكيك شبهاته وبيان ضرورة الدين، وأنه ليس في هذا الكون إلا الإسلام، الدين التوحيد الأوحد. بقية الديانات أصبحت شركية، لها من الشرك نصيب قل أو كثر بلا استثناء واحد. وعرضت في هذا الكتاب أكثر من 1000 دليل على صحة الإسلام. كتاب مهم جدا لكل باحث عن الحق بإنصاف وتجرد. وانتبهوا لمن يسمون الأشياء بغير مسمياتها: الزنا الفاحشة،
مساكنة. انتبهوا جيدا لأجندات الزنادقة الجدد. نسأل الله عز وجل أن يكفينا شرهم وأن ينتقم منهم. لا تنسوني من صالح الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله.